تزوجنا انا والقراوي. اصبر، what the fuck، هذا منين جا؟ أوه، هي. Serious، صح، منين جا؟ تزوجت انا والقراوي. السلام عليكم خواتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم رجعنا في فيديو جديد ماينكرافت. طبعا يعني باينة باللي الحلقة deuxième، على بالي باللي صراو بزاف صوالح كيما راكم تشوفوا. يعني what the حرف، انا مانيش عارف واش راهو صاري، ماشي غير نتوما، parce que انا دخلت لقيت باللي جماعة يعني ما شاء الله كيما راكم تشوفوا معرقين. المهم اليوم ماناش مع جماعة، رانا مع عبدو، يعني واحد فريد صح، هو يعتبر جماعة بزاف كبار. شو راك téléporté، ماشي كيما ال auto ski، يعني احسن من ال auto ski. نقدروا نرقدوا، روح روح. Bien sûr نقدروا نرقدوا، اصبر. ارقد ارقد ارقد، روح روح للجهة الاخرى. عزيز. شوفه، اروح اروح نجربوها بسوا. شوفه، انا راني ندير هذه، انت واش تجي دير؟ شايف البلوكه تاع راسي خاطيه؟ لا لا، نحي نحي هذيك، نحيها. البلوكه تاع رجليا روح ليها ودير /set. العزيز. دير برك. اصبر اصبر، نلقي لك. عاودوا بكوني، واش وليدي، احكي واش عندك. والله يا بابا راني مرض. اسكت بالله. Okay. بالله فمك هي اعوذ بكل شيء. Okay معليش. من كل شر يؤذيك، بسم الله ارقيك من كل داء يؤذيك. رجلوا البلاصة منا، نروحوا نجمعوا صوالح. اما نصبر اصبر برك، ندي شوية loot حلال من عند صحابك. لا لا لا، ما تمسش ال loot تاعهم. لا عزيز، pickaxeات، axeات، shovelات، سروال يصفر. اذا شفت حاجة باللي شغل double والله معليش، راك فاهم. ماشي pas de problème. هاي كيما هذا ال shovel، كاين crafting on كان نحتاجها، كاين. نعطيك صوالح، عندي iron. عندك iron؟ كح كح شوية كح. اروح نكح لك بزاف، fuck. لا عزيز. اروح نطلعوا للساكور، اروح. لا لازم ندو شوية. Oh look at this وردي، yo يا اخو، so cute. الوردي ذكرني ب my ex wife. Okay. كنا نطلعوا. ايش دخل الوردي في ال ex wife يا هو؟ بديت نتوسوس ما لك. تحاولش تفهم، ما تحاولش تفهم. المهم كنا نطلع كيما يا اخو اسمع، في العنوان دير please this wait، نقول لك. Please yes، please yes. دوكا واش ندير؟ Oh look at this bro، نجمعوا الساكورا، كاينه ولا ما كاش؟ كاينه كاينه يا ود. هذه الشجرة راهي تبان شكل غير مكتمل، ما باليش علاه. هكا هكا، اصبر اصبر، نكملها نكملها. ما بالي ما عليهاش، هذه ما عليهاش copyright. ما عليهاش copyright. لا. لس يعني نحو شوية من الوردي هذه خوتي، على بالي باللي راهي يعني شوفوها غير البنات. الحلقة هذه نديرها only girls. Only girls، only رياشات. ها عندك نكت شوية please this wait، بصح معليش. العزيز. We count it as نكت. شوف، جمع جمع الورد، جمع الورد. اروح له، انا اروح اروح له اروح له اروح له. دوك ندير لك une dimension، ما نشر لك الحتاب، صارك معايا. Yes، what? Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich. حابنا نتبانا وتايا. اوه الورد الورد الورد. مشيت له. ما شاء الله، انت اصلا وحدك ورده، يعني ما نسحقوش الورد. لا، انت الورده تاعي، الورده، انت الورده تذبل، انت ما تذبلش. يا خو ماشي الحلقة راهي تاخذ منعطف شوية ماشي مليح. منعطف رومانسي and I like it. يا خو دوك يشكو بينا la police، يقول لك باللي هادو زوج مشكوك فيهم. ما عندهم ما يشكو. يلعبوا ماينكرافت ويجمعوا في الورد. يا اخو راني في الحطب بلا سبب. Oui، لا لا لا، ما تكسرهمش complet، راهي. نحتاج الحطب، نحتاج نخدم axe واحد اخر. شنو هذا؟ اروح اروح يا جدك جبل. جبل؟ انت براك. راني في قاع جبل، راني داخل. كيف نشوفوا نستكشفوا الاعماق شوف الباطنية. تاني الهدف، كاين هدف واحد اخر واللي هو انه نطوروا يعني الدروع تاعنا، مع malgré يعني عندي دروع مطورين ولكني. لازم نطورهم maximum parce que صارت مذلة بزاف كبيره، الناس راهي تضرب فيا، راك تعرف، وهذه الحاجة بزاف ما تعجبنيش. اسمع، لازم لموا ال diamond malgré عندك diamond. Yes, I have a lot of diamond. ما عندك XP؟ How؟ عندي 5 XP. XP. كان عندي 30 وبيا ضعيف، يعني ما عنديش الدروع وصوالح، قتلوني ودوا لي ال XP تاعي. لازم لنا XP ولازم لنا الكتوبه. راك حاب تلم الكتوبه، ما على باليش كيف نلم الكتوبه. يعني كيف نديرو؟ نبحث. كيف نديرو؟ نبحثوا على البلاصة اللي في بالك. قريه. لا لا، ماشي قرية، قريه، نروحوا نحوسوا على قرية. قريه. لازم نديرو العبوديه، استعباد القرويين، نخلوهم يديروا لنا الكتب، يخدموا لنا الكتب، ومن ثم نقدروا نجيبوا XP من المقايضات اللي نديروها معاهم. Let's go، هيا. يعني نروحوا، تكلنا على ربي. هاكاك ورده، هاك. العزيز. شمها. قلت لك ما نديهاش. شمها قلت لك. قلت لك ما نديهاش. انت الورده تاعي، انت ما تثبتش، الورده هذيك تثبت. يا خو لا لا، بزاف تبان لي نكنسلوا الحلقه. لا، خلاص، راك حاصل معايا دركا، قول مياو. وشو؟ قول مياو. هو خوتي. What the fuck؟ اوه، هاي ال 12 تاع الليل، سيد راهو يقول صوالح. وش الحالة؟ اروح اروح. وشنو؟ أنا عندي ايا. هضرة معاك. ايا نرجعوا العزيز العزيز. اسمع، اروح اروح. علاش راح نحط فيه الصوالح هذو اللي عندي؟ parce que انا رايحين القرية وكاع، اكيد راح نلوتو، راك فاهم، نديرو ال loot. اكيد راح نتلاقاو ب loot بزاف، سما وشنو لازم نكون فارغ. أيا روح démarrer، on avance. What، أوه، راني نشوف هذيك يبدا تفحط في الطريق، بدا فحط فحط مليح في الطريق. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا. حبس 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 حبس. هذا خو شكون؟ خوك، هذو خوتك. ايا منا نقتلوا هذو زوج ونروحوا حرفيا ما عنديش ماكله، ما عنديش قصدي بزاف. حبابك. يعني سما غير اقتل هذاك وروح. I know it but I can't prove it, yeah. طريق كانت non non، الخدمة à côté، développement تاع ال serveur à côté واللعب à côté. اسمع، oui، اذا تايا ماشي هذاك يعني. لا لا. شنو لا. هذا؟ وشنو هذا يا خو؟ شنو هذا؟ شوف شوف، شغل الدنيا دخل فيها خازوق يا Look. We must، no no no، we must stay focus، we must stay focus. نحوسوا على قريه، امشي، لا تغرك الدنيا. زعما نلقاو diamond تحتها. يا ودي غير غرك الدنيا، غير. علاش؟ بالك نلقاو diamond ولا حبه ولا زوج. هيا الله، الدنيا فانيه فانيه. الدنيا فانية. اصبر اصبر، نقتلو هذا، اصبر. عزيز، ما كاين والو، زيد دي هذا برك. Oh look، diamond! العزيز. هاو هاو هاو، كيفاش؟ لقينا diamond. عندك حطب؟ عندك حطب؟ عندك علاش؟ حطب؟ علاش الحطب يا اخو؟ ايش بيك تاعي؟ اعطيني حطب، ازرب ازرب ازرب. ماشي لازم. ذهب. العزيز. سكر في وجهي. خليني نزيد نحط باب واحد، نحط جدي. We have to leave بس because الوسم الحلقة الأولى كانت يعني all caving. خوتي، مرحبا بكم في ال part ال deuxième. اروح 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 اروح. اسمع، اكسل، ما درتش part deuxième تاع mining. اروح اروح. يا اخو كنت full، oh my God. راك تشوف، اي رفدت الفرن هذاك ولا ما رفتوش؟ Yes, I do. Slash back. لا اله الا الله محمد رسول الله. وشنو هذه البلوكه؟ لوك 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 راه تشوف. ما باليش باقي ال iron عفسه iron. Block of raw او iron يعني وشنو؟ Oh damn، تعطيك تسع حبات. What وين على بالك؟ والله غير تسعة. Sérieux صح؟ والله واو كاين diamond هنايا ما شفتوش. ما ريتش نشوف العزيز. شفت هذاك ال diamond. You got it. خلاص لا تقول حياتي ملعب. اصبر هذا اصدار جديد ماشي؟ Yeah, of course. اما make sense، make sense انا ما نعرفهاش. مات. ماكله عندك ماكله، عندك ماكله صديقي؟ Yes, I think شويه. في ميزك منصف وياسين مش تعرف في الباطل. يعني هذا الصراحه قوي هذا. شو راكب فوقه؟ ما بيناتناش كيف يركب وانا ما نركبكش. What the Oui ليك ليك واش عطيت ليك؟ إنني شحال؟ حبه واحده؟ Okay انتيك. زوج. قول والله. ثلاثة، أربعة. لا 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 لا، هنا راك تكذب. خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة. ليتك يبدا يجونكلي بالبالو، بعد البالو راح تمر الكاميرا بدا خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. وش يعني impressive؟ رائع والله، مدهش والله، عفسه كيما هكا. مثير للاهتمام معناها impressive. Impressive. Glad ثاني مثير للاهتمام. شنو ها؟ Glad يا glad ماشي glad يروق لي يا اخو. انا بك اكثر وحش محزن في هذه اللعبه هو ال spider. لا. هكا شغل ما كامل هو يتسلل. ما يعرفش يقاتل كاع. علاش تخريب الطبيعه؟ شوي بلوكات، نحتاج بلوكات. عندي احساس بلاك تي تضربني بلا دليل ايش كبي. لا والله ماني عارف نضربك. وش من جهه راك رايح ليها؟ انا قطعت البحار. Where are you اصلا؟ En face ليك، en face exactly. Okay يعني جاي. ماشي نسحقوا قصب السشر. انتم والجماعه راكم حابين ديروا احتكار للورق، سما لازم ديروا قصب هكا. ها راك على بالك بالخطط مالها. على بالي بالخطط. عنها قلت لك لازم تدخل للدوله. سميناها الدوله الشاموتيه على العموم. العز خلاص يما راني داخل. Big Smoke يفكرني ب Trap King. Big Smoke Trap King. قتلت بزاف حيوانات، اني حاسس باللي راح ندخل للجهنم. لا العكس، مادام ذبحتهم بالطريقه الاسلاميه وسميت بسم الله. الطريقه الاسلاميه ماشي هكا، بسم الله. الله اكبر. What we have to do? What to do? Need to find a village. الليله ما نرقدوش حتى نجيبو قريه، الله يسهل. هذو تاوعك. Okay ما نديهمش. على الزيت. Why. لا ما كملتش، كملت. لا لا انا حطي عندي 20 25 حبه. God damn. Yes, I love so much اسمه اللحم يا. You like the meat. But you show the meat. You like the meat. اسمع كمان عشان نسجلوه تشوف شو نقول لك. To make you feel complete. Show the meat. هذه الحياة حلوة، المهم الزوجة الصالحة. اليوم راح ندير فيديو قاسم الزوجة الصالحة راح تجي. خوتي اروح هنايا، اوقف هنايا، اوقف. نحط لك block هكا تاع ورد. العزيز مفريزونتيك. اعطيني زوج ورد، هات زوج ورد. عندي diamond، قال وش عندك فلوس؟ اصبر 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 اصبر. حبه diamond هاي وحبه diamond. العزيز ورد شغل. اسمع رومانسي وعندك دراما، فاهم؟ Yes. اقف هنا، اقف هنايا. لا لا هنايا فوقها. العزيز خاوتي مرحبا بكم. لا لا انا اللي نبريزونتيك parce que فهمني. اصبر راه ما كاينه فكره. ها كاينه فكره. Wait wait. عندنا خونا عبد الوهاب، تقدر تقولي له عبدو. يحوس على زوجه صالحه، بصح مسكين ما لقاش زوجه صالحه يعني. ولكن كما راكم تشوفوا عنده دراهم، عنده الورد ثاني رومانسي وعنده دراهم. نعيشك في ال diamond روح. ويقدر يعيشك في ال diamond. est-ce que تقدري تقبلي بهاد الزين؟ زوجة صالحة، نعيشك، نوكلك، ندلك. لا صايد باللي تحمس. You are so تحمست brother. لا رميتو. I show the meat. To make you feel complete. يعني لو كان يقول لك باللي مليون دولار ولا زوجة صالحة، وش تختار؟ والله لو يخيروني بين المليون دولار والزوجة الصالحة لاختار المليون دولار. ما لا يا خوتي، هنايا أصبر، الكلام اللي أصبر، قلته أصبر، مقبل أصبر، كامل غير كذب. السيد يحب دراهم بزاف. صلي على النبي. صلى الله عليه صلى على وسلم. النبي. شوفي يا مخلوقة، يا مخلوقة، أرواحي نقصروا، نخير مليون دولار، نبلوكيك، نقول لهم بلي راني بلوكيتها. يعقبوا نهار يومين نجيب لك المهر تاع 100,000 دولار. هيا بسم الله. المهر بدأنا بشحال؟ بالعبودية. بشحال المهر؟ 100,000 دولار من أصل المليون هذوك. هيا واش قلتي يا السدودة؟ Empty شنو هذه؟ هذيك شكارة تاع Oh ماركة nice. Inventory. Look at this. How can I احط الصوالح اللي فيها؟ شوف شوف، يشبه المدارة بصح خصو شعرك، فاهم؟ ارقد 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 ارقد. What the fuck. تزوجنا انا والقراوي. اصبر، what the fuck، هذا منين جا؟ Hey. Sérieux صح، منين جا؟ تزوجت انا والقراوي. ما عرفتكش هكايا قدام صاحبك. ارواح ارواح وليدي هرب مني. ارواح ارواح. اسمع، ما تقولها لحتى واحد دا باللي انا هذاك او قال لي yes. نروح ندير لك تشيتو العمر، ارواح. شوف روحك كيفاش ارواح تركت. ارواح ارواح. No please، I need this. مزيان الريكوردي. My mom is kinda homeless. صبر، اسمع لي، قول لهم شغل رايحين كي البشر، بصح عندهم فورما يشكو. الكحالش دايما هكذاك. شاك تماني. شنو شاك تماني؟ يعني هم الكحالش هذه يعني اسمها. عندهم فورما شابة من عند ربي، parce que هما كحالش يعني، parce que هذه الجينات اسمها تاعهم عنصرية. لا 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 لا، دوك نفهمك. الجينات المتوارثة تاع الكحالش ولا السود، سود البشرة، يكونوا يعني دائما كانوا في بيئة قاسية وقاع، سما الجينات تاعهم مع الوقت تطورت حتى تولي يعني جينات قوية وقاع، سما الجسم تاعهم automatiquement يجي هكا متحوف، même يعني ما همش يديروا sport والله، تلقى بلي عندهم ال back، عندهم الظهر، عندهم ال biceps، triceps، six packs، everything. والله غير قرية، اروح اروح، malgré راني خويا انا نحوس على البقر. وشنو جبل هذا؟ Wait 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 wait. ولا غير قرية يا جدك. قرية ثاني. جدك شنو ذاك الجبل؟ بزاف wonderful، راك فاهم؟ Look at this. يا جد الله تقول من انيم، يا جدك شنو ذا الجبل؟ والله غير القيه، على بالك علاش انا بصباح نحوس على قرية؟ Look look، كي تجي تعرف قصدي في الحشيش، قرية تاع حشيش، راك فاهم؟ What. قريتكم في بلاصة خضراء parce que تلقى فيها هذو. هي bales الماكلة. Okay نستقروا لهنايا، انا عندنا زوج قرى هكا، ثلاثة قرى. وش المركز رايك الجديد هذه آخرين. الدار نديروها كدار تاني، هذه البلاصة نديروها كدار ونسموها، انا نديرو. مثل هذه كاني مسميها مياو وهذه نديرها 102. Oui راح تجيب بزاف شابه. هذيك هي حلقة الفيديو، البحث على قرية والزوجة البحث على الزوجة الصالحة. بلي هذا العنوان. شوفوا القرية يا خوتي، والله غير بزاف مليحة يعني. ماهيش مليحة، راهي مقاقية. إيه، نسلك. ولا غير الجلفة يشكو في زوج طيارة يا أخي. وجبل كبير. Yes، I have a lot of خبز وهذه صوالح، دوك عندي الماكلة تاع 20 عام. ما تقوليش ما شفتش. No. درت لي الفشل انا على جد بابك. ما كنتش نشوف، ما قلتليش شو. إيه درت، قلت لك شوف. You deserve it. You deserve it. You deserve it. انا بعد على spawn يا جدك. يا عليك. خوتي شوفوا، من صباح وانا نبني ومن صباح وانا نتعب، وشوفوا. مانيش عارف شنو نقول لكم والله. شغل انا ما كنتش recorder على العموم، ودوكا يقول لك واحد باللي game mode game mode. لا لا، ال serveur خوتي محمي، راكم تعرفوا هذه صوالح. سما oui، même دراهمي راهي نصها راحت، سما يعني هذا دليل مليح، ماشي نصها، complet راحت. كنت نجمع من صباح. المهم خدمت واحد ال room بزاف شابه. ومهم خوتي راني حاب اليوم يعني les j'aime وكاع، فاهم؟ يعني اول مرة نقول لكم هكا حطوا لايكات شباب ومش عارف وشنو هذه صوالح زعما تاع الخليجيين. سما oui، نحي سماكم فاهمين خوتي. دوكا نوريكم الحاجة اللي مصباح وانا نتعب عليها يعني وكذا. بسم الله، look ويا لي كيف ادخل ثاني. ويا والله غير خوتي، والله ما استخدمنا ال cheat، والله غير complet يعني جبتهم، فاهم؟ هما ماشي بزاف، 9 و9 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 و9. خوتي واش نقولوا، جزاك الله خيرا على تعبك في هذا المنزل، وربي يحفظك ان شاء الله ويعوضك خيرا اكثر. اي حط. المهم خاوتنا يعني اللي في ال serveur، واحد يجي يمس هذه صوالح، اقسم بالله غير نخرج وما نزيدش ندخل، parce que بزاف تعب. واش قلت؟ هذا وين ما راحش نرجع كاع، sérieux sérieux، شغل parce que تعبت بزاف خوتي. مصباح وانا نفارمي، هاو ليكم سقسو، والله مصباح وانا نفارمي. سما اللي يجي راح يمس هذه، والله تعبت بزاف خوتي. تخيل باللي تتعب بزاف وبعد يجي واحد يدي لك صوالحك. المهم هذه غير هكا room راح نحط فيها الانش يعني. المهم خواتي ما تنساوش اكثر من الاستغفار وصلوا على النبي، تاني بر الوالدين اللي كيبك تعرف يعني. السلام عليكم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون.